ونصلي ونسلم على سيدنا مولانا محمد النبي المصطفى الكريم عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. مرحبا بكم أيها الإخوة الأعزاء والسادة الدعاة والعلماء الأفاضل الأجلاء، كل عام وأنتم بخير. وهذه مناسبة طيبة سعيدة، إنها ليلة النصف من شهر شعبان. أسأل الله تبارك وتعالى أن يعتق فيها رقاب العباد والعبيد، وأن تكون ليلة خير وسلم وسلام علينا وعلى الأمة الإسلامية بالعفو وبالتسامح وبالتصافح وعدم المشاحنة وعدم المقاطعة وعدم المدابرة وعدم المخاصمة، وأن يؤلف الله عز وجل فيها قلوب العباد، وأن يجمع كلمتنا، وأن يوحد صفنا ويرفع رايتنا، وأن يمحو عنا زلاتنا وزلات المسلمين. هذه الليلة الطيبة التي يطلع الله تبارك وتعالى فيها على جميع خلقه، نسأل الله تبارك وتعالى أن نكون نفوسنا نفوس طيبة طاهرة عامرة بالإيمان، تتلقى تجليات الله تبارك وتعالى، حيث أنها حولت فيها قبلة المسلمين، وكما حولت فيها وجهة نبينا صلى الله عليه وسلم وجبين النبي من المسجد الأقصى إلى المسجد الحرام. أسأل الله تبارك وتعالى لي ولكم ولسائر عباد الله أجمعين وللمسلمين وللأمة الإسلامية أن تتغير من الشر إلى الخير، وأن تتغير أحوالها من الفقر إلى الغنى، ومن سوء الأخلاق إلى كمال الأخلاق، وإلى النمو والازدهار والبناء. وأسأل الله أن يجمع كلمة المسلمين على لا إله إلا الله محمد رسول الله. أسأل الله تبارك وتعالى لي ولكم التوفيق، إنه ولي ذلك والقادر عليه. مرحبا بكم أيها الإخوة الفاضل، السادة الزملاء الأجلاء الكرام. أسأل الله أن يغفر لي ولكم، وأن يوفقني وإياكم لما فيه الخير ورضا. إخواننا، تحدث فضيلة شيخنا وأفاض وأجاد، وهذا شيء يجب على كل داعية وكل إمام أن يتحلى به، لأن المرحلة التي مرت منذ أسبوعين حينما كان التفتيش العام من الوزارة موجود للأسف المؤسف، وهذا شيء خارج عن إرادتنا، وذكرنا حضراتكم في كل الاجتماعات أن هناك تفتيش، أن هناك تنقيب، أن هناك كذا، أن هناك كذا. فليكن الإمام في مسجده بزيه ودفاتر التحضير مستوفاة. هذه الأشياء التي نبهنا عليها، لوحة الدروس لابد أن تكون موجودة بالمسجد. هذه الأشياء أخذت مخالفة على الكثير من إخواننا السادة الدعاء، مع العلم قد يكون فضيلة الإمام متواجد، لكن الشيخ أو المفتش اللي موجود أخذ أن الدفاتر مش موجودة، لوحة الدروس غير معلقة، الزي غير متواجد، وهذه مخالفة. أقل حاجة فيهم 3 أيام جزء. لوحة الدروس اللي احنا متهاونين فيها حتة ورقة، معلش آسف في اللفظ، لو نتيجة زي كده وهنكتب على ظهرها الدروس وتعلق في المسجد، معلش أنا بمر بلاقي لوحة دروس معلقة. فضيلة الشيخ عبد الجليل كان عامل حاجة مميزة وحاجة نظيفة وشكلها يليق بالمسجد ويليق ببيت الله ويليق بفضيلة الإمام، وكان صوابها بسيط، مش قضية الثمن، وكانت تعلق في المسجد يبقى شكلها جميل، هتحميك من المخالفة. دفاتر التحضير اللي نبه عليها فضيلة مولانا لابد أن يكون مع كل إمام في دفتر حضور والانصراف بتاعه اللي مستلم من الإدارة، دفتر الدروس تدون فيه دروسك الأسبوعية، دفتر الخطب. وأصبحت الخطب ليست قضية في تحضيرها. النهاردة تخش على أي كمبيوتر، أي سايبر، لو ما عندكش كمبيوتر هتدخل على أي واحد بتاع سايبر، قول له افتح لي صفحة أوقاف أونلاين، اسحب لي خطب الشهر كلها. ده لو فضيلتك ما جيتش لقيتها موجودة عندنا في الإدارة. على أيسر الطرق إن الخطب دلوقتي أصبحت ميسرة. هتسحب فضيلتك الخطبة عن أي بلنتر وهتجيبها وهتدبسها، هتعمل حافظة كده. لو أنت خلاص مش قادر تكتب وما عندكش وقت للكتابة، ما أنت كده بتقعد
يعني تحفظ الخطبة أو بتحضر الخطبة وبتاخد عناصر الخطبة وبترجع للمراجع وتوثق الخطبة بتاعتك من المراجع بتاعتك ومن المجلدات ومن الكتب. اعمل هذا الصنيع في ملف كده خاص بيك بخطب الجمعة اللي خاصة بوزارة الأوقاف. هتجيب ملف وتدبس فيه خطب الجمعة كلها. على نهاية الشهر يبقى عندك الخطب بتاعتك اللي موجودة فين؟ على موقع الوزارة. يبقى أنت راجل ملتزم بدفتر الخطب، ملتزم بالموضوعات الوزارية، ملتزم بالتحضير بتاعك، محدش يقدر ياخد عليك أي مخالفة. فيها معضلة دي يا أخوانا؟ أعتقد أن متيسرة. دفتر الدروس نفس الكلام، عندك لحد والاثنين والثلاث والاربع والخميس. الموضوعات كلنا قدامى الا اخواننا الحداثه اللي هم لسه الائمه الجدد ولسه دول يعني من بدايه الشهر القادم هيبدا المفروض كل امام جديد هيحضر دفتر الدروس ودفتر دفتر الخطب بتاعته برضه متواجد معاك في المسجد، مع انك من الان منذ ان عينت في الاوقاف فانت مسؤول عن تحضير الخطب، لكن الدروس المفروض احنا قلنا لاخواننا الجدد الكلام ده كده انت بتحضر دلوقتي ما هي الا مرحله تمهيديه. لما تيجي تقدم حصر الدروس فرق، ولما انت بتدون عندك في المسجد الدروس دلوقتي فرق. انت بتدون في دفتر الدروس عندك دلوقتي وبتدون في دفتر الخطب. لكن لما تيجي هتقدم ان شاء الله من 1/7 اسمه حصر الدرس، حصر حصر الخطب. دي حاجه تاني للماليات. فقلنا دفاتر يعني رجاء اخوي لله ليكم، ده ليكم انتم. أي مرور هترفع عن نفسك في الدار والحرم، ليست مخالفة لا إدارية ولا من المديرية ولا وزارية. دفتر الدروس موجود، دفتر الخطب موجود، زيك موجود، لوحة موجودة، يبقى محدش في حاجة عندك إلا إذا مر عليك النار وقت يعني أداء الدرس أو إلقاء الدرس، وجدك بتدي الدرس على الرحب والسعة، وجد الدرس معطل، يبقى دي المشكلة اللي هتبقى موجودة عندك. الدرس معطل، والدرس النهارده بيقسم درسين، فنخلي بالنا والكلام ده قلناه برضه. الدرس بيقسم درسين. قلنا اللي بيكسلوا، قلنا اللي بيكسلوا. أنا هضرب مثال من فضيلة الشيخ محمود بكر، والله ليس نفاقا في ذلك. أنا أبقى طالع من بيتنا من هنا من الإدارة ومروح من الإدارة على بيتنا، وقبل المغرب بنص ساعة ببقى طالع ولا بساعة ببقى طالع، ألاقي الشيخ محمود بكر وفضيلة الشيخ أحمد ماسكين إيدين بعض ومطالعين على المسجد. أنا بشوف المنظر ده بتحسر. يعني الشيخ محمود بيبقى طالع من جاي من بيته ومن سكنه، ومعلش أنا آسف يا مولانا بظروفه اللي هو فيها بظروفه وكل خير، ومعلش بلغ من العمر العادية وأيام معدودات تبقى له في الأوقاف، ومع ذلك حريص على أداء عمله، حريص على يعني ثقته بربنا سبحانه وتعالى، ويطعم نفسه حلال ويطعم أولاده حلال. لكن أرى إخواننا الشباب أروح المسجد ما لهوش موجود، دي المصيبة دي. الراجل ده جاي يشد في حاله من هناك ويشادد في ترحاله وجاي عشان يقول درس ويصلي بالناس، والاقي فضيلة الشاب اللي لسه متعين ولا فضيلة الإمام اللي متعين لي 5 6 سنين ولا 10 سنين مش جاي. إيه ده؟ فيعني أنتم أهل الكلام وأهل البلاغة وأهل الفصاحة. يا سيدي جزاك الله كل خير. فالمشكلة إحنا بنمر على درس الثلاثة. الشهر اللي فات مغيبين أكثر من 15 واحد. هتيجي تخبط في شهر 7 تلاقيه ما تقدرش تتكلم. الشيخ امبارح كان بيمر على درس الثلاث جايب كم بسم الله ما شاء الله عليه. لو قلنا في حضراتكم كم واحد كانوا موجودين في درس الثلاث امبارح؟ ها؟ وأسفات. يبقى القضية ما تجيش تقول بعد كده خصمتوا لي الدرس ليه؟ لا ده انت ما كتبتليش في الدفتر، آسف. أنا عديت لقيتك أنت ولا العامل، ورحت دونتها لك في دفتر تاني. ما أنت مش موجود ولا العامل بتاعك مش موجود. لا والله ده العامل موجود، ده أنا دخلت الجامعة ما لقيتش العامل، ممكن يكون العامل في الأوضة، ممكن يكون العامل في الحمام، ممكن يكون العامل قاعد على الكافيتيريا بره. أنا مال أنا ليا العامل موجود في المسجد، ليا فضيلة الإمام قاعد أثناء المغرب وبعد المغرب للقبلة بيأدي الدرس. فلو واحد قاعد قدامه لابد إنه يأدي درس. لو واحد قاعد قدامك لابد إنك تقعد تدي الدرس. مفيش، هات عمال المسجد واقعد اثبت حالك إنك أنت قاعد بتأدي الدرس. مفيش حد خالص.
الله هو الرقيب عليك. الله هو الرقيب عليك. مش محتاج ان مفتش يمر عليك، مش محتاج ان حد يمر عليك. قلنا نحن في مراحل يعني عصيبة جدا جدا. إن لم تتقي قلوبنا ونفوسنا ربنا تبارك وتعالى فلا تقوى في النفوس ولا تقوى في القلوب. واللي مش هيخاف من ربنا محدش هيرعبه، محدش هيخوفه. واللي مش هيستحي ربنا ما حدش هيقدر يضغط عليه انه هيكون حيي. استحالة. ودأبك في عملك الصدق والإخلاص والوفاء لله عز وجل. إن منع الصدق والوفاء والإخلاص يا عم الشيخ محمود انت كلك ادب وكلك ذوق وكلك اخلاق، يعني لا تحرجنا اكثر من ذلك، يعني ده قدرك عالي يا الشيخ محمود. فيعني تمنياتي لاخواننا بدوام الصحه والتوفيق والعمل الدؤوب الذي يكلل جهودكم ويرفع قدركم عند ربكم تبارك وتعالى. كل سنه وانتم طيبين. غدا إن شاء الله موضوع خطبة الجمعة هيكون عن تحويل القبلة والدروس والعبر التي يعني اتخذها المسلمون سلفا وخلفا من تحويل قبلة المسلمين من المسجد الأقصى إلى المسجد الحرام. درسكم في رمضان إن شاء الله هيكون بعد العصر وليس بعد المغرب. كل سنة وانتم طيبين. نسأل الله أن يبلغنا وإياكم رمضان والقوافل كذلك إن شاء الله. كذلك المقارئ ستكون بعد صلاة الظهر. المقارئ السادة الأئمة الدرجة الثانية أو الثالثة تكون بعد صلاة صلاة الظهر. إخواننا الأئمة الجدد ومش هكرر الكلام ده تاني، ويعني عسى أن تكون يعني آخر مرة، لأن بينكم وبين الوصول درجة، إما أن تضيعوا هذه الدرجة وإما أن تصلوا إلى قمة القمم إن شاء الله. أخواننا الأئمة الجدد ال 17 إمام اللي عندنا، يعني لو جينا هنحصر المنتظمين منهم مش هنلاقيهم 4، والباقي يعني نسأل الله العفو والعافية. تقاريركم هتدون في 1/7 وتبعت المديرية وترسل المديرية. فحذاري حذاري حذاري أحذركم يعني مما يعني هو قادم عليكم. إن 4 من 17 كام؟ 13 إمام لا يصلح أن يكون حقا وحقيقة. وأعتقد أنهم عارفين نفسهم ويعرفوا نفسهم. أنا عندي 4 من 17 والباقي معلش. وده اللي هنكتبه وده اللي هنقوله وده اللي هنعمله بما يرضي الله. لكن نبهنا عليهم مرة واثنين وثلاثة و10 للأسف المصري. إخوانا ده أبوه على إن الواحد فيهم ما يجيش غيرهم الثلاث من البيت، يصلي الجمعة ويمشي، والمحاضرة ما يعديش، أنت لسه في بداية علمك وعملك ونشاطك وهمتك. الكلام ده أنا قلته مرة واثنين وثلاثة و4. وأهو الوجوه واحد قاعد أهو لا علم ولا ككل، واحد أهو حطت عيب. أقول له العلم مسك لي العلم واعملها لي كده. أخلاقيات إيه اللي أنتوا بتتكلموا عليه؟ تعلموا الأخلاق الأول وبعدين تعالوا علموا الناس. فللأسف احنا كلمتهم بأدب بقوة وصاحبتهم وقربتهم، لكن للأسف فأنتوا أحرار. درس ال3 إخواننا إن شاء الله متى؟ عصرا. والقافلة الدروس كلها إن شاء الله عصر. اتفضل يا مولانا. لا من يمتى القافلة في المسجد بتاعنا؟ لا احنا وزعنا ان القوافل يا اخوانا كل 3 شهور، يعني قرار الوزارة ان القوافل كل 3 شهور. خدنا 4 و5 و6. شهر 7 اهو، شهر 7 اهو. ادعو الجميع عشان الوقت برضه ما يدركناش، وفي شغل برضه معانا كتير عايزين نخلصه. كل واحد يعني هيعرف مكانه فين في المسجد اللي هيأدي فين القافلة بتاعته. ما تمشيش غير لما تعرف مكان القافلة بتاعتك، عشان لو حد مر عليك في المسجد انت اللي هتسأل، مش هتقول الإدارة مبلغتش. انا ببلغ الجميع اهو يا عم شيخ عبد الجليل، كلامي مسموع ومرئي للجميع. اخواننا المتواجدين ما حدش يمشي الا لما يعرف قافلته فين. خلاص اللهم بلغ. اللهم بلغ. يا مولانا 7 و8 و9.
لو اي امام عايز يستمر في المكان اللي هو فيه نصب الغربه او كده عادي يعني؟ الا لظروف قهريه يعني بنحاول كده، لكن هو القرار اللي جاي في المنشور بتاع الوزاره ان كل 3 شهور تتغير، لكن لو في استثناءات يعني لا نشدد على الناس فيشدد الله علينا يعني. طبعا حضراتكم سمعتوا قرار انا رئيس الاول ولا الثاني؟ الاثنين صدقوا على بعض يعني. طبعا ده حطينا احنا في معمعه وفي مشاكل لا يعلم بها الا الله بجد ويعلم الله. يعني هو قرار حازم وقرار حاسم وقرار ممتاز جدا جدا، ويعني قرار كلنا بندين له بالولاء والحب، لأنه خلاص يعني سيضع الأزهرية والأزاهرة فوق رؤوس الجميع، وهذا شيء محبب إلى القلوب وكنا نتمناه من زمن بعيد. لكن المفروض قبل صدور القرار وضع البدائل. أنا حتى الآن بكرة والجمعة موجود ما بقيت إلا سويعات من الوقت الزمني، يقول لك في ضبطية قضائية من الإداريين والمفتشين ومن المديرية ومن الوزارة. ضبطية قضائية هضبط مين ولا مين؟ امنع كل من هو غير أزهري الصعود على المنبر، حط لي البدائل. فما فيش بدائل. فاحنا في معمعة اخواننا أصحاب المنابر أصحاب المساجد، لا تسمحوا لأي أحد يصعد منبركم. الكلام ده أنا بقوله ليه؟ هو في إمام النهارده بيسيب جمعه؟ في أئمة وليس إمام بيجي يوم الجمعة بيقول لك عنده عذر، ده أنا مسافر، ده أنا متخلف، ده أنا مراتي هتولد، ده أنا ابني مش عارف داخل هيعمل إيه، ده أنا مصدع النهارده، ده أنا الضغط مرتفع عليا. لما تحصل عندك ظروف قهرية لو سمحت اتصل علينا واحنا مسؤولين ان احنا نوفر من مكانك، لكن ما تبعتش واحد ما نعرفوش معلش يعني لا هويه ولا اصل ولا اصل فين وتبعته يخطب مكانك، هيسيء اليك. لا ده انا متاكد منه تمام، متاكد براحتك، بس العاقبه اللي هتيجي مش مني. القوات الشرطيه والقوات الامنيه والمديريه والوزاره خدت ملفات من كل المساجد والزوايا بالحصر الموجود عندنا وتسلموه. يعني مش احنا اللي هنمر، لا ده في جهات تانية كلها اللي هتمر، من المديريه من الوزاره من اي مؤسسه ماليش فيه ما اعرفكش، هيبقى لابس بنطلون قميص لابس كرافته لابس سترينج لابس مايوه انا ماليش فيه، او قاعد قدامك في المنبر من غير ما اعرفه ولا يعرفه، هيصورك ويصور الدنيا كلها ويسجل عنك، وتجينا المخالفات على المديريه. يعني حتى المخالفات اللي احنا بناخدها دلوقتي بنحولها على المديريه، يلا بعيد عننا، تبعت المديريه الجزء المناسب ليك مالناش فيه. خلوا بالكم من الكلام ده. عندك ظروف معينه لو سمحت اتصل على حدود الاداره، هي اللي ترشح لك امام زميلك يقوم مقامك في خطبه الجمعه. لا تجعل احد يصعد المنبر غير من ينتمي الى الازهر او الاوقاف، وهذا يكون بعلم الاداره برضه اولا. هذه يعني ما اردت ان اشير اليه. النقطه الثانيه، اخواننا اللي هم يعني جنب منهم زوايا احنا مش ما حصرناهاش او مش قادرين نحصروها او ما وصلناش لكثره الزوايا، يا ريت تبلغونا بيها. ودورك لو جنب منك زاويه ولا 2 اقل من 80 متر وحد بيخطب فيهم غير ازهري، تعاون مع الناس في الزوايا اللي جنب منك وخد جمهور الزوايا يصلوا معاك في المسجد. دورك بلغ يا اخي، سبحان الله، امال بتدعو الناس ازاي؟ هو ده انت اللي فيه مسجد جامع كبير، والصلاه في المسجد الجامع الكبير اولى وانقى وافضل واطهر كمان وارجى في القبول عند الله عز وجل من الصلاه في الزاويه. اقفلها، فيها خطيب مش ازهري ما يطلعش. ودورك كراجل داعيه، راجل اسلامي، راجل لك منهجيه وسطيه ازهريه معتدله اسلاميه منيره مصلحه وليست مفسده، ان تغلق هذه الزاويه الصغيره وان كان حتى 100 متر. طب الوزاره قالت لنا 80، لو اكثر من ال 80 ورايت فيها خلل
اغلق الزاوية في وقت صلاة الجمعة، وخد رواد المسجد عندك بالحب والأدب والصدق والإخلاص، وقرب الناس إليك. النهارده داخل علينا رمضان، بدل ما تبقى كل الزوايا اللي جنب مني شغال لي الأهرام وشغال الميكروفونات أهلية وغير أهلية وشغال الميكروفونات وأنا في جنب مش عارف أصلي.